السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين مع كورونا، مع القراية في هاد الزمن ديال كورونا؟ جاسبيغ تكونوا مزيانين. غادي نبداو ان شاء الله الشرح ديال الموديول ديال دروا دي زافير. كنت درت واحد الفيديو انترودكتيف، وهنا غادي نبداو فعليا. اول حاجه غادي نبداو بها هي لا ليتر دو شونج. شنو هي لا ليتر دو شونج؟ لا ليتر دو شونج ou traite, كنقول لها حتى traite, est un écrit par lequel le tireur donne l'ordre au tiré. واحد الشخص سميتو لو تيرور اللي هو الساحب كيعطي واحد الامر للمسحوب عليه لو تيري اللي هو ديبيتور de payer une certaine somme à une certaine date باش يخلص واحد القيمة مالية واحد الوقت معين à une troisième personne لواحد الشخص الثالث اللي كيكون هو المستفيد ou à son ordre c'est-à-dire à une personne qu'elle désignera ultérieurement ولا لواحد الشخص آخر اللي هو كيحدو. باش نشرح مزيان هادشي بالعربية، عندنا مثلا جوج الأشخاص. عندنا الشخص أ، ها هي كاينة هنا لتحت هاد الشيمة الأولى. عندنا هاد الأزرق غروسيست يعني كيبيع، فوندور هذا هو البائع، وهاد الأخضر هو الديتايون كيشري من عند الغروسيست باش كيعاود هو يبيع. ألور هنا هاد الأزرق كيتسال 30، الأزرق كيتسال الأخضر كيتسال ليه 30,000 درهم. هاد الأزرق اش كيدير؟ كيصاوب واحد لا ليتر دو شونج وكيعطيها للأخضر اللي كيقول ليه فيها هاديك الفلوس اللي كنتسالك أنا غادي تعطيها لواحد البيرسون آخر ثالث اللي هو لو بينيفيسيير. غتعطيه ديك 30,000 درهم اللي كنتسالها لك أنا في بلاصة ما تخلصني أنا، غتخلصو هو في هاد لاطات هادي، مغاديش تخلصني أنا. ديك 30,000 اللي كنتسالها لك عطيها لهاد فلان هذا، وكيكون كاتبها في هاديك لا ليتر دو شونج. هادي هي لا ليتر دو شونج، واحد التعريف مبسط. à l'origine la lettre de change était un moyen de change. في الأصل ديالها هاد لا ليتر دو شونج كانت واحد الوسيلة ديال الصرف ولا ديال التبادل، c'est-à-dire un instrument de transport d'argent dans le commerce international. كانت هي بالواسطة ديالها كيتم نقل الأموال عالميا. ملي مثلا كتبغي تشري مثلا انت في المغرب وغادي تشري واحد السلعة من تركيا، اش كدير؟ شحال هادي علاش تسمات هي لا ليتر دو شونج؟ حيت كتصرفها، كتمشي هنا عند البنكة ديالك في المغرب، كتحط الفلوس ديالك عندهم، كتحط مثلا 100,000 درهم، كيعطيوك هما ديك لا ليتر دو شونج. في بلاصة ما تهز هاديك 100,000 درهم كلها في جيبك ولا في واحد الصاك، كتحطها عندهم وكيعطيوك ورقة مكتوب فيها اللي هي لا ليتر دو شونج، فيها بأنك عندك 100,000 درهم. كتشد داك الورق وكتمشي كتسافر لتركيا وفي جيبك غير هاديك الورقة. مني كتوصل لتركيا كتلقى هاديك البنكة بحال قلتي الفرع ديالها كاين تماك في تركيا، كتمشي كتعطيهم ديك لا ليتر دو شونج، كيعطيوك في المقابل ديال هذاك الفلوس. هذا هو الأصل ديال لا ليتر دو شونج، وعلى تسمات لا ليتر دو شونج. كانت ان موين باش الناس كيصرفوا الفلوس ديالهم في الكوميرس انترناسيونال، في بلاصة ما يبقى هاز الفلوس كلهم بيديه، كانوا كيديروا هاد الحل هذا. elle devient ensuite un instrument de paiement. من بعد ولات واحد الأداة ديال الأداء كيخلصوا بها الناس، par lequel les débiteurs paient leurs créanciers. المدينين كيخلصوا الدائنين ديالهم. mais il n'est pas une monnaie، هي راه ماشي فلوس لا ليتر دو شونج، car il n'est libératoire que s'il est elle est effectivement payée. هي ماشي فلوس
ما كتولي فلوس حتى كتخلص. Actuellement, la lettre de change est devenue un instrument de crédit. دابا حاليا هاد لا lettre de change ولات واحد الوسيلة ديال الكريدي ديال الدين، كار لو تيرور بو ليسكونتي، حيت داك المستفيد منها يقدر يديها قبل من داك لاشيونس ويسكونتيها. هادشي ديال ليسكونت راكم شفتوه في لا كونطابيليتي جينيرال، ملي كنا كنديرو لي ريدكسيون كوميرسيال، نيت كوميرسيال 1 نيت كوميرسيال 2، ومن بعد عندنا لي ريدكسيون فينونسي. لي ريدكسيون فينونسي فيهم ليسكونت، ومن بعد كنديرو النيت فينونسي، c'est-à-dire la cédé à un banquier sous déduction d'une commission et des intérêts. كتعطيها لواحد البنكي كيخلصك فيها، ولكن كيقطع منها الكوميسيون ديالو بلوس لي زانتيري، مكيعطيكش المونطون ديالها كله. هادشي راكم شفتوه. Contrairement au chèque et au billet à ordre، عكس الشيك والبيي à ordre، la lettre de change est un acte de commerce par la forme. هاد la lettre de change هي واحد العمل اللي تابع للتجارة par la forme ديالو، c'est-à-dire qu'elle est commerciale quelles que soient les personnes qui l'utilisent. هي تجارية وكتخضع للقانون التجاري، و بغض النظر على شكون اللي استعملها. واخا داك اللي استعملها ماشي تاجر، ولكن الا كان شي نزاع ولا شي حاجة كيمشيو للمحكمة التجارية. et quel que soit l'objet de la créance pour laquelle elle a été émise، وبغض النظر على الموضوع ديال هذوك الفلوس علاش تكتبات هذيك لا لتر دو شونج، كان مدني ولا تجاري. يقدر واحد مثلا نتاويا ما بيناتكم لا تجاره لا والو، وتصاوب نتاويا واحد لا لتر دو شونج، راها كتسمى كوميرسيال، ما غتمشيوش للدروا كومون، غتمشيو للدروا كوميرسيال. لا لتر دو شونج est actuellement réglementée par les articles من 159 حتى 231 ديال مدونة التجارة ديال 1996. Émission de la lettre de change. Section 1. Pour émettre une lettre de change، باش دير واحد لا lettre de change تعمرها، خاصك يتوفروا فيك واحد الشروط qui sont soumises à des sanctions، اللي ما كانوش ديك الشروط كيكونوا واحد العقوبات في لا lettre de change. أول شرط في لا lettre de change هي لا كاباسيتي، خاصك تكون عندك لا كاباسيتي، يعني tout signataire de la lettre de change doit avoir la capacité de faire le commerce. أي واحد سنا في لا lettre de change خاصو يكون عنده القدرة باش يمارس التجارة. كنا شفنا في الدروا كوميرسيال ديال الاسكات إلا عقلتو، الناس اللي عندهم الحق يمارسوا التجارة كاينة المرأة، شحال هادي كان خاص حتى يكون الموافقة ديال الراجل، دابا مبقاتش. لي بيرسون اللي وصلوا ل 18 عام وكتر كيحق ليهم يديروا التجارة. شي واحد اترونجي إلا وصل ل 21 عام واخا هو في الدولة ديالو مثلا كيقولوا عنده الحق يولي تاجر واخا يوصل غير ل 19، إلا كان هنا في المغرب خصو حتى يوصل ل 21. والناس اللي عندهم لانكومباتيبيليتي ولا ديشيونس وهادو اللي غير مسموح لهم يديروا التجارة، بحال الموظفين، بحال المحامين، القضاة اللي عندهم واحد الحرفة أخرى، هادو ما كتكونش عندهم هاد لا كاباسيتي باش يديروا لا كوميرس، إذا ما يقدروش يسينيو في هاد لا لتر دو شونج en vertu de l'article 9 du code de commerce. La lettre de change est toujours un acte de commerce. بموجب هاد المادة 9 من مدونة التجارة، هاد لا lettre de change دايما كتسمى acte de commerce. L'article 164 du code de commerce prévoit que، اش كتقول هاد l'article؟ La lettre de change souscrite par un mineur non commerçant est nulle à son égard. واحد لا lettre de change اللي دارها واحد الشخص قاصر وماشي تاجر كتكون ملغاة sauf les droits des parties conformément au droit commun.
هي لا لتر دو شونج كتكون ملغاة، ولكن هذوك الحقوق ديال الأطراف كيبقاو محفوظين في إطار ديال القانون المدني، القانون ماشي التجاري، القانون المدني. C'est-à-dire le droit de le poursuivre civilement dans la mesure où il reste tenu de son enrichissement. ماشي تقول مع راسك راه غادي نسني في واحد لاتر دو شونج حيت انا قاصر حتى واحد ما غادي يتابعني. لا، هو ما غاديش يتابعك في مدونة في محكمة التجارة حيت انت ما عندكش الأهلية باش تكون تاجر، ولكن غادي يتابعك في المحكمة العادية بأنه كيتسالك فلوس، وبالموجب ديال داك الفلوس انت حققتي واحد الإطراء l'enrichissement. Mais la signature du mineur sur une lettre de change ne porte pas atteinte à la validité des autres signatures. ولكن إلا كان واحد القاصر مسيني في واحد لا لتر دو شونج، هاديك السيناتور ديالو ما كتلغيش هادوك التوقيعات الأخرين ديال الناس الآخرين en raison du principe de l'indépendance des signatures. تبعا للمبدأ ديال استقلالية التواقع، يعني كل واحد وقع راه كيتحمل مسؤوليته، ماشي حيت موقع فيها واحد المينور كلشي غادي تلغى عليه. لا، الناس الاخرين اللي هما ماشي مينور وعندهم هذيك الكاباسيتي ديال الكوميرس راه غادي يتابعوا في اطار ديال مدونة التجارة. الحاجة الثانية لي مونسيون اوبليغاتوار. هاد لا لاتر دو شونج اي ان écrit كما قلنا par lequel le tireur donne ordre au tiré de payer une somme d'argent à une personne tierce bénéficiaire à une date déterminée. هاد ليكري خصو يكونوا فيه واحد لي مونسيون اللي هما اوبليغاتوار، ضروري خصهم يكونوا، الا ما كانوش ما كيتسماش هذاك ليكري لاتر دو شونج. اشنا هما هاد لي مونسيون؟ لا لاتر دو شونج ني فالابل كوم تيل كو سي ال كونتيان ان سيرتان نومبر دو مونسيون ليغال. شنو هما؟ خاصها تكون مكتوبه فيها لاتر دو شونج، مكتوبه الفوق هذه راه لاتر دو شونج. خاصها تكون مكتوبه فيها لو موندا بور اي سامبل دو بايي اون سوم دارجون، مكتوبه فيها بايي اون سوم دارجون. كاينه هاد لوردر ديال بايي المرجو منكم تأدية، كتكون فيها هاد الامر ديال الاداء. لانديكاسيون دو لا دات اي دو ليو او لا لتر اي كريي، تبين التاريخ والمكان اللي تصاوبات فيه هاد لا لتر. La signature du tireur, le montant à payer, le montant ديالها، l'échéance فوقاش خصها تخلص، le nom du tiré, le lieu de paiement فوقاش خصها تخلص، et le nom du bénéficiaire. احنا أنا غادي نوريكم واحد l'exemple. À défaut de contenir les mentions obligatoires, le titre est nul. Article 160. إلا ما كانوش هاد لي مونسيون كلهم هذاك لو تيتر كيولي ملغى. اي نو فو كو كوم ان انغاجمون اوردينار، بحال واحد الالتزام عادي، تيل كو اون سيسيون دو كريونس، بحال بعتي شي واحد شي دين، ولا اون ريكونيسونس دو ديت، اعتراف بدين، si l'on remplit les conditions. Le porteur de bonne foi perd ainsi toutes ses garanties combien de paiement. الشخص اللي كيكون حامل هاد لا لاتر دو شونج وما فيهاش هاد لي مونسيون اوبليغاتوار كلهم فيها، كيفقد هذاك الضمانات التجاريه باش يتخلص، المصرفيه باش يتخلص. Signalons enfin qu'une mention facultative qui rend la traite payable au domicile d'un tiers et qui permet de faire effectuer le paiement des échéances d'un prêt, d'un achat à crédit ou même les factures périodiques par la banque. La domiciliation كتكون غير facultative ماشي obligatoire. نشوفو مثال ديال هاد الكمبيالة ولا لا لتر دو شونج افيشي روتاسيون. ها هي قلنا اول حاجه خصها تكون مكتوبه فيها لتر دو شونج، ها هي لتر دو شونج مكتوبه.
خاصها تكون مكتوبة هذيك لوردر بور اي سامبل اللي مكتوبة فيها بايي. ها هي مكتوبة كونتر سيت لتر دو شونج ستيبيلي سون فري فويي بايي. ها هي الرجاء أداء المبلغ مذكور، يعني كتقول كتعطي داك الأمر ديال الأداء. كتكون السمية ديال لو تيغي ها هي كاينة، لو مونطون هنا راه ممديورش، كيخص هنا لو تيغي حتى هو تكون السمية ديالو، لو بينيفيسيير ولا دات اي ليو دو كرياسيون حتى هما خصهم يكونو هنايا، ولا دات ديشيونس حتى هي خصها تعمر. المهم هادي راه غير اكزومبل وصافي. دوينا على لا كاباسيتي ودوينا على لي مونسيون اوبليغاتوار. دابا غادي ندوزو لسيكسيون 2 لاكسبتاسيون اللي هي القبول، يعني هاديك لا لتر دو شونج. دابا هاني مثلا داك ليكزومبل اللي درنا قبيله ديال الازرق ياك كيتسال لواحد الشخص اخر اللي هو بي، كيتسال ليه الفلوس. قال ليه شوف هادوك الفلوس اللي كنسالهم لك كيجي عنده البينيفيسيير باش يتخلص، كيعطيه هاديك لا لتر دو شونج وكيقول ليه هادي راه غديها لفلان هو اللي غادي يخلصك في هادشي. قول ليه راه كيكون داكشي كله مكتوب في لا لتر دو شونج. الا داك الشخص اللي غادي يخلص هداك الشيء ما دارش لاكسبتاسيون بانه قبل بانه يخلص هداك الشخص الثالث، يقدر ما يخلصوش. هادشي ديال لاكسبتاسيون غادي نشوفوه ان شاء الله في الفيديو الجاي. بارك علينا غير هادشي. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد جوج ديال النقاط اللي دوينا عليهم اليوم، لا كاباسيتي و لي مونسيون اوبليغاتوار. الفيديو الجاي ان شاء الله ندويو على هاد لاكسبتاسيون كيفاش دايره، الشروط ديالها، كيفاش خصها تكون، الا ما كانتش شنو غادي يطرا، كاع المسائل اللي كتعلق بها. من هنا لذاك الحين كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.